Et voilà، نشفتهم ورجعتهم يلمعوا ببلاصتهم. عسلامتكم، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس الناس الكل. فيديو جديد، حاجة جديدة باش بارتاجيها معاكم، عامله عليها bon كيف ساعة. قبل كل شيء خليني نسلم عليكم، نقول لكم وينكم، شنو احوالكم. merci beaucoup على les commentaires نتاعكم، les j'aime نتاعكم، الناس الجدد اللي دخلوا في القناة جدد مشتركين، يعطيكم الف صحة. واللي باش يتفرجوا فيا اليوم جدد ولا ما همش عاملين لي abonner، نقول لكم ما تنساوش تعملوا اشتراك في القناة، تتفعل هاك الجرس هكاكا توصلك les notifications الكل، les vidéos الكل اللي نهبطهم وكل شيء. و merci beaucoup. Donc فيديو اليوم فيديو تحفيزي متاع الحصيل والكوجينه، شديناها مسقف للقاح. اك الكوجينة تحكت الكلها، معونها تغسل الكل، انا واختي باش نعملو surprise لامي، خاطر امي ماهيش لهنا توا في الدار. نحب نقول لكم الكوجينة خذت نهاري، النهار الاول شدتها امي قبل ما تروح هي معناها للبلاد، المروات هذوكم الكل عاودت هبطتهم ورجعت المعون اللي فيهم والمونة اللي فيهم ونظمتها ورتبتها وكل شيء، خلت لنا الغسيل والحكين وكل شيء. قمت الصباح شديتها انا واختي، جيت هكا الزعامه الحصيل وقلنا اليوم نحكوا الكوجينه. قمنا حكينا الدنيا الكل، الكوجينه، ال faïence، كل شيء. صورت لكم هكا لقطات هكا باش نجم زاده انا نحك معاها وكل شيء. وتعدينا لل salle de bain زاده كيف كيف، عملنا زاده حكا بعد ما كملنا الكوجينه ورجعنا عبينا الماء، وتوا باش نشلو معناها ونمصمصو هاك ال faïence هذاك الكل ونصبوا الماء ونكبوا الماء. وفما برشا ناس عندها تبزيع الماء هذيك وكبين الماء، عندها plaisir، عندها حاجة تنحي بها ال stress. Donc هاكا أكثرية الفيديو خليت فيها الصوت واضح، نقولوا احنا الصوت نتاع ال bruit العادي واضح. Donc نستنى تشجيعاتكم، اللي عندها حاجة باش تعملها، اللي باخلة، اللي هكا تخمم باش تغسل الكوجينة، donc تقوم تتفرج في الفيديو هذايا وتقوم تغسل الكوجينة نتاعها. من الاول برك هكا، حتى كانت باخلة ولا مكش مبرمجة وكل، من الاول هكا تجيك شوية صعيبة، ومن بعد راهي تجيك ساهلة ماهلة، وما تحيرش فيها بالكل بالكل بالكل. نحب نقول لكم احنا عنا donc عنا حاجة باش تصير هكا نستناو فيها الايامات الجاية، اسبوع اسبوعين هكاك جايين، تو نبارتاجيها معاكم. الناس الاوفياء باش يطلعوا اكيد يقولوا شنو زعما. Donc هذه تحضيرات العيد الكبير، هكا حاجتين راهم، العيد الكبير وحاجة اخرى، حاجة اخرى نستناو فيها. Donc نتصور مانيش باش نقول لكم عليها فيديو هذايا، اما تراه طلعوا شنو احنا نستناو، شنو باش نعملوا، شنو نستناو، شكون باش يجينا، ندرا شنو. هاني سهلت لكم على الاخر على الاخر على الاخر. Et voilà توا نغسلوا في الحكيكات، الحكايك الفارغين donc حليناهم باش نغسلوهم الكل من داخل ومن برا، اللي فيهم حاجات باش نغسلوهم من برا. التبوات نتاعهم هما مسكرين ما يعديوش راهم، ديما الواحد يرد باله الكل. نحكوهم بالكدا بالكدا، غسلت لهم l'élément نتاعهم وكل قاعد يشيح باش نغسلوا الحكيكات هذوكم الكل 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 ونرجعوهم في بلاصتهم. اذا باش نعاودوا نغسلوه الكل، ال support والماعون وكل شيء، وباش نرجعوا كل شيء في بلاصتو، هذاك ال support بتاع المغارف وكل شيء. نظيفة الكوجينة، تشره الماء وريحة الجافيل، ريحة النظافة، حصيل تعمل 66 كيف. Voilà، وهاني بارتاجي معكم كل حاجة، نبارتاجيها معكم. اش قالت اختي؟ هي خدمة حراير. مالا شنو اختي حرة، مالا شنو حرة حراير. تعبنا فيها اليوم اما ميسالش، تعب مخلوف، تبدا حاجة نظيفة تبدا محلاها محلاها محلاها، تبرد على القلب. حاصيلو هذوما تحضيرات العيد الكبير. نتصور كل واحدة في كوجينة تعمل تحضيرات العيد الكبير، واحنا عندنا تحضيرات اخرى à part العيد الكبير. Voilà، donc طلعوا شنو، طلعوا زعما شنو اكثر حاجة تفرح بها. هي امي تفرح بغسيل الكوجينه، مش normal، تبدا فرحانه. غسلنا الكوجينه تبدا عامله bon كيف. Voilà، نشفهم ونرجع. مازالت اختي تكمل، هاكا مازالوا حكيكات، ونشفهم ونرجعهم في بلاصتهم هذوما، وبعدين نتعداو لل support الاخر. Et voilà، نشفتهم ورجعتهم يلمعوا لبلاصتهم. وتوا باش نكملوا بقية الماعون. حاصيلو هذايا السقطار ولا القطار، تغسلوا تشللوا ومن بعد باش تحطوا فيه الماعون. هوني فرغنا اللصحنه والماعون الكل اللي في ال support، وباش نحكوا الراس هذاك باش نحكوه نرجعوا فيه الماعون بعد ما يسقطر. Voilà، donc هينت بعد ما حكيناها وكل، ما عاد ما مازال juste نغسلوا ونرجعوا الماعون وكل، هكا قريب نكملوا. Voilà، اللي باخله يا جماعة تقوم تغسل الماعون وتحك الكوجينه خاطر العيد قرب. Donc وقيت الحقيقة هاكا اللي تتفرج في الفيديو هكا وباخله ولا مازلت تخمم، ما عليها كان تقوم تحك الكوجينه، هاكا نتشجعوا ببعضنا. اختي تغسل، انا نشلل. ان شاء الله ما يكونش تقربيع الماعون برشا باش تبداو تنجموا تسمعوني. Voilà، donc هكا هو كيما العيد الكبير. Donc العيد الكبير قرب، يظهر لي الناس الكل تبدا هكا تحط في الكوجينات وكل شيء. احنا مو ديما كي يبدا عندنا مناسبة، ضيف فرحين بيه، حاجة، donc ديما نغسلو الكوجينة. هو في كل وقت، اما surtout في رمضان مثلا، في العيد الكبير، المولد، راس العام، فما لما فما فرح، فما حاجة هكا. حصيلو ان شاء الله ديما ملمومين في الخير، وان شاء الله ديما يا ربي ايامنا افراح ومسرات. ومحلاها نظافة، حصيلو شيء يعمل كيف. من الاول تبدا باخر، راك تبدا باخر، تقول مجهم عليك، باش نكمل، وقتاش نكمل، باش يكمل لي، ندرا شنو، من بعد تقوم هكا هكا. ولا لا اختي باخله من الاول؟ انت ماكش باخله من الاول، انت من اصلا ماكش باخله. انا بخلت من الاول شوي، من بعد هكا. Donc اللي باش تغسل كوجينتها، vas-y تفرج في الفيديو هذا، تجيك طاقة الحماس. صوت الماء، ريحة الجافيل، الكل يعمل 66 كيف. Voilà. ايش خير من نظافة، ريحة الجافيل، مواد تنظيف، هاك الماعون الكل كله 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 هبط وتغسل وتشلل وباش نرجعوه كل les éléments زادا في les supports اللي نحطوا عليهم الماعون زادا كيف كيف، المغارف الكل كل كل، غسلناهم، فركناهم الكل، غسلناهم وحكيناهم بالكدا بالكدا. حاسيل والله نهير هو خذيت صبحية كاملة بالحق. ومن بعد زاد انا وقتها عامله معجون fraise و citronnade للعيد الكبير، زاده مبيتتهم كما نقولوا من البارح، ما كملتهمش. بعد حكيني الكوجينه بالضبط بالضبط، جبتهم direct. وهذا خديته من عزيزة او كطارت العناج نتاعو، طار ما تكسر. Dans tous les cas، حتى كان مازال فيها في المسمار وكل تكسروا. هذوما سلعة سواقي، برشا حاجات خساير فلوس والله. اذا عجبك رخصو، طيش نصو. ربي يستر لحقت القهوة. نمشي بالماء، تصوري بالله. هذا ال support نتاع الماعون، donc زاده كيف كيف فركناه وش نغسلوه، نشلوه، نشفوه ونعاودو نرجعو فيه الماعون هاكا على نظافه. Voilà، donc والله على ذكر عزيزه، فما برشا commentaires مازالوا يجيوني: علاش ما عادش تصور عزيزه؟ شبيك ما عادش تمشي لعزيزه؟ ندرا شنو. Donc حبيت نرجع الحقيقة لل sujet هذايا، هاي جات الفرصه. Donc عزيزه راهي مرحلة وكاو، حاجة وجربتها، ما هيش كيما انا نحب، مش الحاجة اللي انا نحب عليها. نحب نعمل حاجة انا نحبها في القناة نتاعي، وحاجه نبدا انا فرحانة بها، وميسالش هاك 500 700 اللي يتفرجوا فيا، فيه 1000 بركة pour le moment. توا بشوية بشوية ويزيدوا. انا حاجتي بالناس اللي تحبني انا وتحب ال contenu نتاعي وتحب المحتوى نتاعي وتحب تتفرج فيه، معناها تبدا تلوج عليا وتستنى فيه وقتها نهبط فيديو باش تتفرج، c'est tout. مش الفايدة في الكثرة ويلزمني كل يوم نهبط عزيزه ولا كل يوم نهبط معون. Donc راهي جات des périodes اذا كان ما نهبطش معون ما يمشي لي حتى فيديو، donc ولا obligé عليا. Donc قلت لكم وليت obligé عليا باش نصور المعون، حتى باش نهبط recette. مثلا نتفكر وقتها وليت نمشي نعمل دوره في عزيزه، نقضي ومن بعد نروح باش نهبط recette باش تتشاف مع المعون. Donc انا الحقيقة ما كنتش فرحانة بها l'expérience برشا. علاش؟ خاطر انا نحب ناس تحبني انا وتحب ال contenu نتاعي، وانا نهبط الحاجة اللي انا نحب عليها وهكا وعامله عليها bon كيف وشيخه وكل شيء. فهمتوا شنو هو المغزى هو نتاع القناة اصلا؟ مش اني نبدا انا نلوج شنو هو الحاجة اللي تعمل vues، لا، نحب ن partager الحاجة اللي انا نحبها. Et après معناها تو نعمل ناس تحبني واللي يحبوني برشا ويتفرجوا فيا برشا وعلى ال contenu اللي انا نعمل فيه وكا. شنو رايك اختي؟ ما عجبكش الحديثة؟ ماكش موافقة معايا اختي؟ Bon، مش موافقه. اي شنو تحبني معناه نعمل؟ نبقى نصور العزيزة وكهو باش تجيب لي ال vues معناه؟ تحب متابعينك، هما زاد يحبوك ويعملوا لك des j'aime و des partages ويشتركوا في القناة، donc لازم تاخذ خاطرهم، تعملهم الحاجة اللي يحبوا عليها. اي مش الكلهم يحبوا عزيزه راهو، انا نعمل لهم الحاجات اللي يحبوا عليهم. Mais عرفتك عزيزه والمعون، علاش عزيزه؟ هو en fait فيديوهات المعون تجلب الانتباه. انا نجم نمشي نهار العزيزه. صحيتك، حكاية مرة بعد. Voilà. جولة هكا. Voilà. فيها باس، ما خاطر زادا باهيه راه. اي مرة مثل انا باش نمشي للعزيزه باش ناخو حاجة ولا دخلت لها بالصدفة ولا حاجة وصورت وهبطت، c'est pas grave، معناها مش مشكله، ومش معناها راهو ليه جملة définitivement. اما انه يولي هذاك هو ال contenu اللي انا يلزمني كل يوم نهبطو. لا، bien sûr، لازم تكون محتواك مختلف. صحيت، voilà، هاك فهمتني. مش باش تبقى. هاك فهمتني، راني جيت période معناها القناة تحرقت، ولات يا تهبط عزيزة يا تحط في العنوان عزيزة يا ما يمشيش الفيديو. Donc انا لقيت روحي القناة تحرقت ومش قاعدة فرحانة بشيء نعمل فيه، يعني انه كل يوم نمشي نصور عزيزة باش نهبط عزيزة، باش نقول عزيزة، باش نقول درا شنو، باش الفيديو يتحرك شوية. وما كانش حتى ال vues كبيرة برشا راه، يعني dernièrement في الفترة الأخيرة ال vues طاح بالحق، حتى بعزيزة بالمعون طاح. وليت عزيزة MG Monoprix حوانت les dépôts كل شيء، وليت الكل ندخل نتاع المعون. Donc حاجات وليت ما نعرفش، حاجة مش انا نعمل فيها، فهمت؟ وليت obligé عليا باش نعمل هكاكا. Donc قررت، خذيت قراري انه ما عادش باش نعمل هكاكا وباش نعمل ال contenu اللي هو يفرحني انا ويريحني انا، مقبول من عند العباد، نعمل ناس تحبني بالحق ليا انا ولطريقتي انا واسلوبي انا وفيديوهاتي انا. مرحبا بيهم، نحبهم برشا، هما يعرفوا يعني ويحسوا الحب. هما يحبوك برشا، ديما نشوف commentaires محلاهم وعباد وفيه في القناه. Oui. حاجة باهيه. Oui والله oui، donc فما ناس بالحق ديما نشوف فيهم ونحبهم برشا، واكيد وصل لهم قداش انا نحبهم زاده وقداش انا ن partager في حاجة نحبها زاده. En plus الحقيقة صحيح ال vues اقل من قبل، اما مش مشكل، معني نصبر شوية وتوا تمشي الامور، معناها توا تتعدل الامور، تولي عال العال ان شاء الله. على خاطر chaîne YouTube هي معناها un plaisir، حاجة تفرح، حاجة محلاها، حاجة تملى بها وقتك وتبدا تستنى في les vues، تستنى في الجامات والكومنتارات والمشتركين الجدد، وفيديو نجح وفيديو مشى وفيديو جاب كذا. Donc حاجة ياسر محلاها الحقيقه، انا نحبها برشا. وكهو c'est un plaisir معناها في الاخر. En fin de compte احنا نصوروا باش امي تجيها وكتشوف على عينيها، يظهر لي. ما تطير بالفرحه. كمان حتى انا الحق فرحانة بعد تعب كيما هكا نلقى حاجة نظيفة وريحه Oui. حاجة بالحق تفرح. صحيح، ياسر محلاها. هكا امي من بعد تجي تتفرج عاد على عينها، خاطر هي مش هنا توا. المعلم باش يجي يعطينا باش تجي تعطينا note. تعطينا note وتقيم الاداء. اما لا، تعطينا note باهية. شنو رايكم المتابعين اصدقائي؟ تعطينا note باهية زعما والا لا؟ هوني يا جماعة donc ال support متاع الماعون باش رجعناه وكل شيء، وباش نرجعوا له الماعون الكل الكل الكل. وعلى ذكر عزيزة والماعون متاع عزيزة، donc هذيك هو الحقيقة اللي فما قلته، معناها أنا نحب des abonnés يحبوني أنا بال contenu اللي أنا نبارتاجيه، يتفرجوا فيا أنا، يستنيوني أنا، كيف نغيب يسألوا عليا، et cetera et cetera. ما نحبش نعمل حاجة juste باش الناس تتفرج على حاجة هما يحبوها، معناها على حاجة هما معناها يتفرجوا فيها، مش على خاطري انا. Voilà كيما هكا. Donc خاطر قبل مثل les vidéos اللي كانوا يعملوا لي 2000، 2500، 3000، 1800 درا شنو، هذوك كلهم ما همش يتبعوا فيا انا بالذات شخصيا، يتبعوا في هكا الحاجات اللي تجلب انتباههم هكا، وما همش اوفياء ليا انا. خاطر كان جاو اوفياء راهي قعدت les vidéos تعمل في 2000 و 3000 وكل. Mais c'est pas grave، يعني اختي واختي وما عندي حتى مشكله، ما يسالش. Juste كيف نقولوا معناها نحبك الناس الاوفياء، انا نحب الوفاء، نحبك الانتماء الشخص ولا الحاجة، نحب هكا حاجات تتبنى ب les sentiments هكا بالحب والتبادل وكل شيء. أنا ياسر نحبهم الحاجات هذوكم، ما نحبش الحاجات العابرة، الحاجات اللي ما عندهم حتى معنى بالنسبة ليا. يعمل لي حتى فيديو 3 كيلو 4 كيلو معناها 4000 نقولوا احنا، وناس نهار اللي غدوة نهبط حاجة أخرى ما يتفرج فيها حتى حد. Donc c'est pas ça. أنا نحب نعمل communauté متاع ناس تحبني أنا، تتفرج فيا أنا، هاك الحاجات اللي voilà تهمني انه تكون فما علاقة حب بيناتنا، علاقة صداقة بيناتنا. ولو اني راني انا يا جماعة راني ما نؤمنش بالصداقة، انا ياسر معناها نقولوا احنا نيتي في الصديقة، نقول ديما هذيك صديقتي وصاحبتي ومدري شنو وما حكينا من بعضنا وكل شيء، ومن بعد ما يجيك الكف كلمة عندها هي. والله tellement صارولي معناها هكا كفوف في الدنيا اللي انا صايب شطبت عليه موضوع الصديقة المباشرة، مع انه عبد في الدنيا هكا نقول هذيك صديقي ولا صديقتي يستحيل حاجة، وشطبت عليها هكا بالأحمر طيب point final، هذاك لا رجعة فيه. Mais العلاقة اللي بيني وبين ال communauté نتاعي نحب علاقة حب متبادلة، نتوحشكم وتتوحشوني ونفرح ب les commentaires نتاعكم وتفرحوا ب les commentaires نتاعي و et cetera، معني donc اك الجو هذاك الكل. Voilà ان شاء الله نكون وضحت النقطة هذه بالقدا. Sinon يا جماعة هوني c'est bon، كملنا رجعنا الماعون، رجعنا les supports، توا نسيقوا في الكوجينة وحكيناها معناها وسيقناها. زادا كيف من بعد معناها نشفناها بالخيشة، وما نسيناش bien sûr زادا salle de bain والمنشر زادا الكل، وتلمت هكا ال partie هذيك الكلها، الكوجينة المنشر وال salle d'eau الحصيلو كلهم نظاف، وهكا هكا يعملوا يهبلوا محلاهم، محلى نظافة ومحلى ريحة نظافة. إن شاء الله يكون الفيديو هذا تحفيزي لكم انتوما، تشجيعي اللي تخمم واللي مازلت قلت برمج واللي هاو قريب ليلي وقيت قوم وقيت تي هو نصيف نهير هذاك هو أما على نهارينا. Donc نهار تخميلك المروات وكل القجرة، ونهار حكينا الكوجينة، l'essentiel الكوجينة انضافت نظيفة تللش معون الكل تغسل de A jusqu'à Z. قوموا اغسلوا الماعون، تفرجوا في الفيديو هذايا تجيكم الزعامة، تغسلوا الماعون نتاعكم، تحطوا الكوزينة نتاعكم وكا كان لقيتوا شكون يعاونكم bien sûr العينة باهيه وما خيرش منها. وهذاك هو واش حبيت ن partager معاكم لليوم. الحقيقة اول مرة ن partager فيديو كيما هكا تحفيزي، عرفتوا vlog تحفيزي وكل شيء متاع روتين وكل. هاكا باش نشوف كان الفيديو هذه مشيت بالقدا وفما عجبتكم وكل شيء، علاش لا معناها autre fois ن partager معكم حاجات هكا، معناها ال grand ménage، حكين الكوجينة، الحاجات هذوما الكل. si نتوما هكا ما شفتش فما تفاعل وما عجبتكمش برشا، donc كهو نحسب روحي ما هبطتش الفيديو، عفى الله عما سلف نقولوا احنا. voilà donc هذا هو الحصيل. والله عملت مجهود هكا صورت، حبيت ن partager معكم هكا حاجة يعجبني، راهو انا ال partage un plaisir، قلت لكم راهو un plaisir بالنسبة ليا. هوني كل شيء نظاف شد بلاصتو يلمعوا هكا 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 الحكيكات تبارك الله. وهكا هاو ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. قولوا لي شنو رايكم، زعما امي كيف تجي تعجبها الكوجينه والنظافة والماعون والدنيا كلها والا لا؟ وهاكا نوريها الفيديو نقولها شوف هاكا على عينك، وانتم هاكا قولوا لي زاده شنو رايكم. نحبكم قد الدنيا، نبوسكم برشا برشا برشا. وهوكا على طول ما احنا ننظفوا ونحكوا كل قطوسنا هكا يجي يقعد بحذانا شوية ويمشي، يقعد بحذانا شوية ويمشي. donc هوني c'est bon. دوره هكا بالبخور، ما لقيتش charbon عملت ذاك البياض حاشاكم، وعملت دوره هكا بخور في الاخر وكل شيء باش تفوح الريحة وكل. يلا نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي بقدرة ربي. فيديو غدوه باش partager معكم citronnade و fraise، فرد فيديو عملتهم فرد فيديو. citronnade للعيد الكبير عملته وجربته ياسر بنين محلاه، والمعجون عاودته خاطر ياسر عجبهم وكل شيء، فطور صباح يجي يهبل حاجة مش normal. Donc عاودته زاده عاودته لكم هكا سرعت فيه باختصار باش ما يجيش شكل فيديو طويل. وكا وبالحوت على قطوسي وعلى الكوجينة والنظافة وعلينا احنا وعليكم انتوما أصدقائي، نحبكم برشا برشا. bye bye.